ابن الوجود، إن يمسك الفقر لا تحزن، لأن سلطان الغنى ينزل عليك في مدى الأيام، ومن ذلة لا تخف، لأن العزة تصيبك في مدى الزمن. ابن بشر، إن أصابتك نعمة لا تفرح بها، وإن تمسك ذلة لا تحزن منها، لأن كلتيهما تزولان في حين وتبيدان في وقت. ابن الإنسان، بلائي أنايتي، ظاهره نار ونقمة، وباطنه نور ورحمة، فاستبق إليه لتكون نورا أزليا وروحا قدميا، وهو أمري. فاعرف يا ابن الإنسان، إن لا يصيبك البلاء في سبيلي كيف تسلك سبل الراضين في رضائي، وإن لا تمسك المشقة شوقا للقائي كيف يصيبك النور حبا للجمال. يا ابن الإنسان، المحب الصادق يرجو البلاء كرجاء العاصي إلى المغفرة، والمذنب إلى الرحمة. يا ابن الإنسان، لكل شيء علامة، علامة الحب الصبر في قضائي والاصطبار في بلائي. يا ابن الإنسان، وجمالي تخضب شعرك من دمك، لكان أكبر عني عن خلق الكونين وضياء الثقلين. فاجهد فيه يا ابن الإنسان، فكر في أمرك وتدبر في فعلك. أتحب أن تموت على الفراش أو تستشهد في سبيل على التراب، وتكون مطلع أمري ومظهر نوري في أعلى الفردوس؟ فانصف يا ابن الوجود، استشهد في سبيل راضي عني وشاكرا لقضائي، لتستريح معي في غباب العظمة خلف سرادق العزي. ابن العرش، سمعك سمعي فاسمع به، وبصرك بصري فابصر به، لتشهد في سرك لي تقديسا عليا، لأشهد لك في نفسي مقاما رفيعا. يا ابن الوجود، اذكرني في أرضي لأذكرك في سمائي، لتقر بها عينك وتقر بها عين. يا ابن الإنسان، كن لي خاضعا لأكون لك متواضعا، وكن لأمر ناصرا لتكون في الملك منصورا.